صباح النور، صباح الخير على حبوبات الغالين يا ربي. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله كنت تشوفوا الفيديو في الليل ان شاء الله نهاركم تعدى مزيان يا ربي. لهني ان شاء الله ما تبخلوش عليا، كل ما واحد يشاهد الفيديو يعمل ال like و s'abonner على القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. وهذا كما نقولوا احنا، كان اني خفيفة الظل عليكم وحبيتوني، مرحبا بكم في عيلتي، وان شاء الله كنت نشارككم في كل شيء ان شاء الله. وان شاء الله الجاي خير يا ربي، وكل مرة نحسنوا من رواحنا، وان شاء الله يا ربي القناة تكبر بكم ونكونوا عيلة واحدة يا رب العالمين. لهنا قمت الصباح، الحقيقة ما قمتش بكري بكري، صايرت لي كل ماذا بيا نرقد شوية بحكم فاست الخدمة وكل شيء، معناتها هاني ان شاء الله يا ربي يسهل في خدمة باهية وكل شيء. لهنا قمت الصباح، عملت قهيوتي، قلت خلينا ندلل روحي اليوم، نعمل شحنة إيجابية لروحي باش نقوم ونتنشط وكل شيء. عملت قهيوة، حطيت شوية معجون وزيت زيتونة، قلت خلينا نفطر، وطلعت للسطح يزيني من غمة الدار. وزيد عجبني الطقس اليوم سخون سخون هايل، وزيد معناتها حبيت نوريكم الأجواء كيفاش الدار تطل على البحر، وكيفاش الصور متاع سيدي الظاهر والناظور وكل شيء موجود معناتها محذايا. حسيلو هاني نعرف فيكم في الأجواء اللي يعني تدور بيا، وإن شاء الله معرفة خير يا ربي. لهنا كما تراو فيا بديت نفطر، وكالصابون يستنى فيا يقول لي يا مروة افطر، خف روحك يا لله، خف خف روحك وعندك صابون باش تنشر وكل شيء. حسيلو لهنا نحكي اني واحمد مغروم الحقيقة، تو تراوها باش صورت لكم كيفاش كانت راه زوز ثومات طلعوا القرون نتاعهم، ولا شنيا نقولوا مش قرون كيما نقول احنا نبتو، يعني طلعت منها واحدة خضرة يعني نتاعها، وهو مغروم معناتها بالغير معناتها يغرس والنباتات وليه بيهم وكل شيء. هاكم تراو فيه هاكا حتى من التكنيك كيفاش يصب على الواحد، هاكم شفتوها شو مالا يعرف. حسيلو جا لهنا هو ياكل ديانا التحفونة هذيك ندلوها شوية، هكا تاكل في الشوكوطة شكون كيفها هي. حسيلو طلعت لهنا هاني كملت فطوري فيسع فيسع، قلت نهار راح مع الواحد اذا تحليت واذا قعدت كها وما نشدش تليفون، راهو هذا الكل وما نشدش تليفون، خاطر إذا في واحد يشد تليفون انسيه ساعتين ثلاثة، وهذاك حاجة خايبة على الاخر. اذا نحل نشدو التليفون وعنا 20 قضية في قضية يعني، خاصة واني لهنا طلعت حبيت نشوف نكمبس شنو باش نعمل، كيما نقولوا احنا نبدا نحب نعمل البيت كيما قلت لكم، عندي صابون، عندي الدار داخله بعضها اللوطه، قلت ليه يا مروه اوصلي امشي اخمل الدار اللوطه كل شيء، والبيت الفوقانيه كمل لها حاجاتها وكل شيء فرد مره وما تزربش وكل شيء. حاسيلو هاكا حضرت اني هاكا خذيت cache-couette ال bleu تتراو كيفاش باش نفرشو على الفرش. حسيلو باش نهبط نطويه فيسع فيسع، خاطر سوفي تحط في تركينه الصابون وبخلت عليها يقعد كيكا، وهذيك حاجه خايبه فينا. جيت لهنا للسالة بديت نطوي فيه. الحقيقة جربت ال produit Vanish في دبش الصغار خاطر فيه des traces وكل شيء، طيارة البنات، طيارة طيارة طيارة. وال sachet راني حطيت sachet أكاهو، الحقيقة مش normal مش normal مش normal. حسيلو لهنا هذا السروال وقت تعديت للفريب وقلت لكم خذيت معناتها تعديت وعملت دوره كل شيء، كان ترى السروال هذاك محليه ك qualité وكل شيء، نقول لكم قداش راهو 5000 من الفريب. حسيلو اسمعوا اسمعوا عملوا جو شويه، عملوا جو. درتك ياما. لهنا عملت séquence، حبيت عرفتك ك séquence كيما نقولوا احنا في تيك توك، comme quoi المرأة كيفاش تطوي بالسيف عليها، واني بالرسمي اعطيني نغسل لك صابون وكالطويين وكالترجيع، شكون كيفي شكون كيفي، ها نوري فيكم في التكنيك كيفاش. او كليه ليه اني نهز منه وهو يمشي وحده، يطير يتخبى في القلص وحده، يتحط ويتستوي وكل شيء. يا امي انتي شكون كيفي، ولا اي مرأة نتصورها معناتها تكره ترجيع وطوين الصابون. حاسيلو هاكا السروال متاع 5000. حاسيلو لهنا بعد ما كملت الصابون رجعته rapide، عملت لكم فازة comme quoi. ولهنا اوزر طيارة خملتها باش ما نعاودش نكرر الحقيقة الروتين، هاو بيت القعادة وديما هاو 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 هاو، ما حبيتش الحقيقة. لهنا هاو كملنا بيت القعادة وكملنا الصابون، هيا جي سي الماعون والكوجينة اللي تاخو وقتنا تبارك الله، نعديو فيها شطر النهار واحنا في الكوجينة، تقول احنا حقنا نحطو فريش محذاها. اما الحقيقة الكوجينة وحدها ورتبة المرأة في كوجينتها وفي نظافتها وفي كل شيء. لهنا قبلها بنهار الحقيقة مش صورتها اني ما شاركتهاش، عملت كعبة بريك للصغار وعملنا عجة rapide. الحقيقة تعبت شوية، حسيت روحي مرهقة وعندي دوخة وكل. الحقيقة ما غسلتوش الماعون، خليته، قلت هي الصباح الواحد يغسله وكاها، واني ما نحبوش. لا هاو معناتها توا معناتها كوجينتي نايمة فهمت؟ اني هذيك هي يا الانسان، حتى اي مرأة مش انسان، اي مرأة تحب كوجينتها ترقد وهي نايمة محلاها، تقوم الصباح تلقى الدنيا كل نايمة، تشرب قهوتها على نظافة، تبداش ماعون تشفل على ترى الماعون قد شنو، لطف يا ربي. حسيلو نقعدوا كيما نقولوا احنا على الترجيع الصباح وكهو، واحد يبدا نهارو لا ماعون كي الجبل فوق الواحد، وزيد مش باهي حتى ريحة الكوجينة تقعد غافة راهو. اما يا ربي يعين المرأة مثلا اللي تخدم وتاعبة وكل شيء تبخل عليه وكل، ما نلوموش اللي يخليوه، اما من المستحسن واحد يغسلو وينقذو خير وكهو. لهنا هاني نحب نغسلهم هكا ونغزل حاسل وغادي كيفاش ماعون نغزر كيفاش، ولا راني غسلته بالليل. mais والله لازمنا كي نحسوا بتعب ما نتقويوش على بدوناتنا ونقولوا لا لازم نكملوا كل شيء، هذاك الكل يرجع بطاقة سلبية، والبدن معناتها من الغدة ما تلقاش لا ناشط لا حتى شيء. حسيلو لهنا اني معناتها ان شاء الله قاعدة نقوي في روحي، الحقيقة نقوي في روحي في مسألة اللي اني وليت نقلق من الدار، شبيك معناتها قعدت في الدار، اش خليني وليت نفد نقول هيا كملت الدار هيا نمشي نعمل دورة ولا حاجة، على الأقل نرى الشمس نرى العباد. بحكم ما عنديش قلت لكم صحاب، عندي صاحبتي أكاهو، نكلمهاش معناتها هي زي تخدم بجنبي وكل شيء، هيك هي معناتها كان فادة نحكي لها، كان تعبة ولا مش نسأل عليها وكل شيء. حسيلو الحقيقة قلت لكم ماذا بيا نتعرف على وخيات جدد وهيك كيما نقول احنا عيلتي تكبر، مع تولي عندي برشا وخيات، برشا برشا برشا، نوليو جيش. حسيلو حسيلو هاوكا أحمد لهنا كنت راه فما رمانة كبيرة، قالك زعما تطلع حمرا كي حلها قاها حمرا حمرا حمرا، حسيلو يفرك فيها اوكي يذوق فيها، قال لي بنينة ماما حلوة. حسيلو هاني قلت لكم ديما الصغير خليه يعمل على روح، مش يا ماما اجا فرك لي الرمان، يا ماما درا شنو، يا ماما اجا مدلي، اجا مدرا شنو، تخليوهم يعملوا على رواحهم، يعملوا معناتها تكون هكا عينك عليهم، مثلا كيما هو مد سكينة قشر هكا، mais عينك عليه معناتها يكون معناتها prudent على روحه. اما المسؤولية باهية، مسؤولية باهية باهية باهية. وموسم الرمان توا تبارك الله صاب السنة الرمان، كما قلت لكم كي قلت لكم مش حبيت نجربوش الرمان ببعضنا، والله اللي عطتها لي امي لتولا داروا بها، معناتها زيت في زيت باش نعملها. ان شاء الله تو بالك نعمل شي معجون تفاح الجاص، يعني كي يرخصوا شوية ان شاء الله نعملهم. حسيلو لهنا هاكا نرجع من الكوجينة، ما توفاش زيت ما توفاش. الحقيقة الكوجينة هي مرتوبة كل شيء، نحب sticker نعاود نبدلو، تهلك شوية. نحب نبدل شوية ديكور ناخذ ال papier peint الحجري، عرفت؟ مش عارفة، ان شاء الله في الايام الجاية ان شاء الله كي واحد يلم لهم شوية فلوس يعملهم. يعني هذه هي ال principe اللي قاعدة نمشي بيه حسب الظروف، يعني ما نبداش نتقوى على بدني ونقول ليه نعمل كل شيء ببعضه. كل مرة يخصص طرف فلوس للحاجة اللي يشتهيها باش يعملها في داره. مثلا شاهية coffee corner نحب نعمله في وين الحيط، ونشوف كيما نقول حنا éléments blancs اخرى وكل شيء فزيت، mais كل حاجة ووقتها. معناتها ما لازمش نحب نبدل الطاولة مثلا البلاستيك نردها كلي تتطوي ومعها كراسيها اللي يدخلوا منها فيها. ان شاء الله يا ربي اللي نتمنيه والا تتمنيه اي امراة في دارها ان شاء الله تتحقوا، اما بحكمه، بحكمه اللي هي تخلي فسحة لروحها تتلهى بروحها، فسحة لدارها، فسحة لصغارها، فسحة الديكور دارها، خاطر الديكور توا ولا تحسوا كي ترى دارك حية وفيها نوع من الطاقة الإيجابية وتنقز ما نعرفش كيما نقولوا احنا هكا بال activité وكل فازات، وتحسها نوار وخضار وكل شيء، انت بطبيعتك ترتاح نفسانيا. معناتها نعرفش اني هكا واي مرأة نتصورها تحب دارها اعز دار، وهي كما نقول احنا الملكة في دارها يعني. حسيلو لهني قاعدة ثبت واني نحكي معاكم، راهو هذوكم مشيت ثبت كان ترى هو هذاك هو مش مسقية بالقدا ال faïence غادي ماهوش وسخ الحقيقة. Ciment normalement حقني طون بالك ندورش عليه مرة بال ciment الأبيض، وإلا طوني كيما قلت لك نسهل ربي ونعملك sticker الحجري إن شاء الله يا ربي. حسيلو هاكا ريت les traces اللي في الواحد، والحقيقة حبيت نرجع ال gris، ال gris يفتق عليه والا noir سادة يولي هكا. حسيلو هاكا نرجع في كل حاجة في بلاصتها، حتى من البريكيات يديني نحبهم مستويين. حسيلو لهنا هاني بلاصة أحمد اللي عمل فيها الرمان مشيت حكيتها. كل حاجة معناتها الواحد نظافة باهية، نظافة باهية. حسيلو المفاجأة القادمة إن شاء الله، الفيديو القادم هي البيت، وإن شاء الله تشجعوني معناتها فيها. إن شاء الله الفيديوهات إن شاء الله يا ربي تدعموني فيهم وكل شيء باش نوصل للشروط متاع اليوتيوب وكل شيء، وإني خليتها على ربي الحقيقة. وتنوريكم الأجواء كيفاش نعمل البيت، وقولوا لي شنو نحسن فيها وما نحسنش، شنو ناقصة، شنو نحب أفكار معناتها تبعثوها لي، وعايشكم يا ربي. لهنا عندي اني خديت المرة اللي فاتت فلفل، وعندي فلفل قديم مش قديم، تحسوا كيما نقولوا احنا زبيل شوية يعني. قلت يا مروة علاش باش يتلوح هكاكا، برا اعملوا هريسة مشوية. وبعد كي عملت لك الهريسة المشوية وكل شي، تذكرت اللي ال Moulinex متاعي الروبو اللي هي عادمة ما ترحيش. باهي يا مروة، شو مشيت عملت؟ الحقيقة اني خاطر نستعمل كان الروبو في اي حاجة كل، مشيت خذيت مهرز جارتي هي وعملتها عرفتك المدبكة وبرا معناتها، وفي الاخر درت على البصل وقصيته بالمقص وكل شيء هيك عملتها سيور سيور يعني، فهمت؟ باش وزيد en plus تقعد للصغار يعملوا بها ساندويتش معناتها، باش من الفلفل ما يتلوحش. وهذايا احنا اقتصاد في معيشتنا اللي احنا نتحكموا. في مصروفنا، وكل شيء ما يتلوحش لازمه، مش اني كيكا لاس اي لوح والا اي حاجه، فهمتني؟ لازمنا نعرفوا كيفاش نتصرفوا في حياتنا، وكيفاش مصروفنا يجي ززينا، وكيفاش خضرتنا تززينا. والحمد لله يا ربي. لهنا جيت طيب باش نطيب العشاء، باش نعمل لهم سلطة بطاطا وسفناريا وجلبانه. والحق ما عنديش جلبانه، تو نوريكم. معناتها كيما نقولوا احنا خذيت حكه ما عجبتنيش برشا، تحسها لا بنه لا مطعم. حاسيلو كان عملتها بطاطا وسفناريا كان خير لي. حاسيلو ولهنا باش نعمل شربة فريك باش نرمي فيها شوية كبدة. حسيلو تقول عليا في رمضان ناقص كعبة بريك، واني هاني بقبل بليلة عملتها البريك. وكا والا كما نقول احنا حاجة salée، هذاك اش ناقص. حسيلو وكل الصغار شيخو كيفاش يمدوا في الصحافة اخي، ولاو يحكيوا لي على رمضان وعلى جو رمضان وقتاش باش يجينا رمضان، وان شاء الله يا ربي يجينا خفلف يا ربي. هو صحيح مازالوا شهورة، اما ان شاء الله يا ربي محليه ببركته كرمضان، ومحلى اجواءه ومحلى لمته بالبركة. كنت راه تكون ما عندكش حتى فرنك باش تقضي، تبارك الله طعم الطاولة عزيزة وغالية. الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي كنا نعيشوا ونوصلوا له ونحضروا له رمضان، وان شاء الله من هنا الوقت ونتعرف على وخيات جدد ونشاركوا الوصفات ببعضنا. وعلاش ليه نشاركوا مثلا، حتى والله كان نتعرف على نفس سمومنا وكل شيء نستدعاها محذية ونفرح بها. وإن شاء الله يا ربي إن شاء الله، خاطر والله ما تعرفوش قديش اللي أني شنو عندي نقص في معناتها في الحكاية هذيا، خاطر تليعت عرفتك اللي تقول أنت هذيك أختي وهيك درا شنو، في الآخر تطلع حتى شيء. والله نحب أخت من قلبها بربها، نحب هكا نعيش هكا معناتها مع عباد صادقة، مع عباد باهية، مع وخيات هكا نعطيهم كلمة وناخو كلمة، نخرج نوصل نخرج معاهم نعملوا قهوة، ندوروا حتى في نحوسوا نقضيو شوارنا ببعضنا. هذا شنو امنيتي ان شاء الله يا ربي، حتى توانسة مغاربة جزيريه اللي هما المهم، حتى مرحبا اللي تكون باش تجي لتونس الجزيريه نستقبلها. والله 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 ما عندي حتى شيء، المهم النية الصافية والعباد النظاف. معناتها ما نقولكمش كيفي، خاطر واحد كل واحد وما نقولكش واحد انسان طيب، اما اي امراة مثلا ما تحبش في روحها، ما تحبش ترى شنو، اما اني هكا حابة تكون عندي وخيات باهين، وان شاء الله نحبهم في الله يا ربي. حاسيلو لهنا هاكا ريتوني كيفاش اني الكركب في كل شيء نطيبو، تقول عليا كان ما نطيبش بيه نحسها الماكلة درا كيفاش. حطيت ملح وفلفل اكحل وراس حانوت وشوية كركب والهروس، موت عليه. عندك الكركب والهروس تقول عليا ادمان فيا اني وكهو. لهنا حسيلو مرقتها وما عملتيش الحرة شوية، معناتها حطيتها على جاية على الزعرة، معناتها باش ما تحسها تولي فما حكي الحريق كي تحط لها الفلفل الاحمر وكل. الحقيقة ما حبيتش الكبدة نقليها خاطر تتفترش بعد وكل شيء، حبيتها تقعد كعب. خليت الشربة تغلي وتاخذ غلوتها. لهنا هاكا باش تراوني نرمي الكبدة، وكبدة الدجاج محلاها يعني. اني ديما ناخذها للصغار، يا كمونية نعملها. تو نجرب لكم مرة كانت راه فضلت شوية كمونية، ما لقيتش لا تن لا حتى شيء، والصغار تحب بيتزا. اللي فضلت من الكمونية، ما هو الكمونية فيها كبدة وسكالوب، ورميتها على البيتزا جت بنينة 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 بنينة. حسيلو ان شاء الله طعم كمونية مفضل شوية حسيلو. ليه هاكا الجلبانة تحسها مش الجلبانة اللي معناتها الخضراء الجيري وكل شيء، باللي فورت وتحسها مازالت كاسحة شوية وكا، اما تاكلت الحمد لله. هاكا ريتوني باش كيلت الشربة presque فنجان ونص، والله عملت presque 6 صحاف باهين، فطروا منها، تعشاو منها نهارتها وفطروا منها من الغدوة. لهنا اللي بقات من الشربة حطيت فيها كعبات فلفل أكحل كعب باش ما تعملش شكل بابيونة ولا شو اسمها هذيك نتاع الحكاية هذيك. لتو فهمت هاني كيفاش تتعمل يعني هذيك يا في سميد يقعد والا حاجة، فهمتش في ساعات يقولوا عثة ولا درا شنيا حسيت. لهنا هاكا الهريسة ريتوها عملت هكاكا، وباش نخبي شوية في حكة يستعملوهاش الصغار، يعني باش نعمل لهم سندويتشات ولا حاجة، وباش نخليو منها شوية صغيرة للعشاء. والحق نشهي في روحي في الماكلة période هذيا كل، طحت في الميزان برشا، اني من النوع اللي نطيح فيسع في الميزان وما نطلعش فيسع في الميزان. ونتصور اي مرأة تتمنى اللي اني عندي اني الحكاية عندها الحكاية هذه معناتها فيسع تطيح في الميزان، mais الله غالب اني نحب صحتي متوسطه، معناتها لاني ضعيفة ولاني سمينه برشا، معناتها خاطر السم برشا يتعب وما يخليكش active وكل شيء، mais نحب روحي متوسطة. mais اني هكا مانيش مقتنعة بروحي، نحب نرجع ل67 حاسيلو كيكا في 68. لهنا هاكا وريتكم اش قولكم، اي اش قولكم، والله ناقص بريك، ناقص ال plat ال principal، يا كسكسي مقارونة يا روز يا لازانيا يا حاجة. ولهنا طاحوا يحكيوا لي على رمضان، هاكم شيخين كل واحد يمدلي في صحفته، ويربي يحفظهم ان شاء الله الصغيرات يا ربي، وربي يفضل لكم صغيراتكم بجاه النبي يا ربي. وقالوا لكم bye bye. حسيلو لهنا يغزرك الجبل ماعون، اغزر طف رجع لبلاصتو، عندي شبيك عصا سحرية، قلت له هاي ارجع لبلاصتك، رجع وبسلامة تو على خير.